شو هالوسخ هاد؟ شو هالوسخ هاد؟ معقول يعني؟ يا سيد ابو ناظم، انا بنظفها كل يوم، بس ما بشوف انا وعم نظفها الا من البرندات عم ينزت الوسخ. ماشي الحال، ماشي الحال، نظفها يرضى عليك. على عيني، انا رح نظفها وراح ارجيك شلون بتلاقيها ثاني يوم وسخة. يلا سيد أبو ارجيني. ناظم. اهلين سيد بديع، صباح النور. بدك دخلك، بدي اسالك شو صار معكم مشان زربان مي سخنة؟ هلا كنا عم نحكي بهالموضوع. حلو، لوين توصلتوا؟ يا سيدي بواري الجهة الثانية مهرية وبدها تغيير. غيروهم يا اخي، غيروهم. هيك بهالبساطة؟ إذا بدنا نغيرها رح نفتح باب علينا ما رح نقدر نسكره، ورح تكلفنا بقرة جحا. شغلة بسيطة أخي، حطوا إعلان ولموا من العالم مصاري، ولا مستحيين يعني؟ والله الحرب بالنظارات سهلة. بس هي مسؤوليتكم باللجنة. شو أستاذ؟ كأنك عم تحاسبني. طبعا بدي حاسبك يا أخي، من حقي نحاسبكم. طولوا بالكم يا جماعة، كل شيء بالتفاهم بصير. طول بالك، بدي أحكي معه كلمتين. شو أبو ناظم؟ أنت من يوم ما استلمت البناية ما حليت ولا مشكلة مفيدة للبناية، نوب. مشكلة الرجالات لهلا ما حليتها، والجردين عم ترحت رحت تحت، والاسانسير لك يوم بيعطل يوم بيشتغل، بعدين اللمبات ما عم نطص طريقنا يا اخي، عم نفوت بالليل لك حطوا لمبات. هذا اذا ما حكينا بشغله الحريقه. لك فهموني انتم بهاللجنه شو قاعدين عم تشتغلوا؟ شو عم تشتغلوا؟ والله هذا الموجود. هذا اخر كلام عندك؟ ايه نعم، اخر كلام. إيه، شو علي يا ابو ناظم؟ بس بتواجه انا وياك امتى؟ وقت الانتخابات. السلام عليكم. شو قصده الاستاذ؟ بده يرشح حاله للانتخابات كمان؟ لك اذا رشح حاله مين راح ينتخبه؟ يروح يدفع اللي عليه بالاول. ها؟ صباح الخير جيراننا. اهلين اهلين وسهلين.